Bonjour mes amis, les élèves de la première année collégiale internationale, et soyez les bienvenus dans cette vidéo dans laquelle on va corriger une série des exercices concernant la leçon de la respiration dans différents milieux. Donc, avant de commencer, n'oubliez toujours d'abonner à la chaîne ICV Typique et partager la vidéo avec vos amis pour que tout le monde a voir à comprendre les leçons de la première année collégiale d'une façon très simple et plus efficace. Donc, قبل ما تفرج خاصك بعدا تفرج في لي فيديو اللي كنشرح فيهم هذا الدرس. توجور عندنا في لاشين كنخدموا بلي زيكزيرسيس. توجور راح قلنا لكم ليكزيرسيس اللي تتحطوا في الفروض. داكور؟ دونك هاد التمارين اللي جبت هنا اللي غادي نخدموا عليهم خديتهم من الفروض. دونك ركز مزيان وحاول تفهم، وان شاء الله الا عندك دي كيستيون خليهم ليا في لي كومونتير. ما تنساوش انكم لافورماسيون ما تحبسهاش عندك، بارطاجي لا فيديو، خليونا ان لايك باش تدعمونا باش يطلعوا على هذا المحتوى الهادف باش يوصل للاخرين باش يستافدوا كاملين. اما حنا هنا الهدف ديالنا هو المساعده ديالكم. اما راه كان هدف ربحي كون اختارينا موضوع اخر من غير هاد l'explication ديال لي leçons ديال لي زاني كوليجيان. داكور؟ دونك essayez de partager. كنديرو معكم ان effort, essayez de partager l'information et je vous remercie. Donc on commence la correction. بالنسبة للبروميي exercice, associer chaque terme à la définition correspondante. Donc عطاونا هنا لي termes كل تعريف نعطيه التيرم ديالو. دونك عطاونا الريتم ريسبيراتوار، اوكسيمتر، ساك ايريان، او دو شو. بعد اول حاجه واخا ما نقراش انا هادو، اش كندير انا في ليكزامان؟ كنشوف شي حاجه واش كاينه شي حاجه فيهم كتعاود هنا، بحال مثلا ساك ايريان ها هي في الجمله سي ان بوتي ساك باينه، اذا هادي هي الاخر تو سامبلومون. مفهوم ولا مفهومش؟ دونك نركز غير شويه غيجيني ساهل. دونك عندنا هنا انسترومون qui mesure la teneur en dioxygène dans l'eau et dans l'air. واحد l'appareil, l'instrument كنستعملوها pour mesurer، غير كنسمع measure يعني شي آلة قياس، mesurer le O2 في الماء et في l'air. شنو هي هنا؟ واخا ما نكونش قاري، l'oxymètre، متر، اي حاجه كتنتهي بمتر سي ان appareil، بحال مثلا الحراره ترمومتر اكسيتيرا. دونك oxymètre يعني oxygène مع mètre، c'est l'appareil qui mesure l'oxygène. Donc هذه الأولى. Nombre de mouvements respiratoires dans une minute. Mouvement respiratoire. Les mouvements هما l'inspiration et l'expiration. الشهيق والزفير. Le nombre ديال هاد les mouvements في une minute اش كيتسمى؟ الريتم respiratoire. Le rythme respiratoire. Donc بغيتي انت دابا تشوف غتاخد الكرونو وتبقى دير الشهيق والزفير عادي 1 minute، داكشي اللي حصلت عليه كيتسمى لو ريتم ريسبيراتوار. Très bien. Puis réactif qui se trouble en présence du dioxyde de carbone. يعني واحد لو رياكتيف، واحد البرودوي شيميك ملي كيحضر له ديوكسيد دو كربون CO2 تيولي تروبل. تروبل فينش تروبل لو دو شو tout simplement. Puis petit sac situé à l'extrémité des bronchioles هو ماذا؟ هو لو ساك ايريان ولا كيتسمى لو ساك الفيولير، وعقل على هادشي مزيان، تقراه مزيان في التاسعه. دونك ملي كنديرو الشهيق لو او دو il entre في لو ني، لا بوش، لا تراشي، لي برونش، لي برونكيول. لو ساك ايريان في الداخل ديالو كاين لي زالفيول بولمونير، اخر بلاصه توصلها او دو هو لي زالفيول بولمونير. Très bien. On passe à la question 2. Souligner là où les propositions exactes et corriger celles qui sont inexactes. Très bien. عطاونا 4 الجمل، قال لي اللي صحيحه نسطر عليها ولا ما صحيحاش نكوريجيها. La première phrase, l'air expiré est riche en dioxygène. L'air expiré. شوف معايا الكلمه مزيان غير نفهم على الكلمه expiré. expiré فيها اكس و بيري. اكس يعني extérieur، يعني الهواء اللي تنخرج. l'air expiré يعني l'expiration الزفير. واش riche en O2؟ non, il est riche en CO2. l'air expiré est riche en CO2. من اللي غادي نصح عليه الجمله
ماشي نقول ليه l'air expiré non riche en dioxygène non. نصح الجمله ونعطي الجواب صحيح ماشي نبقى ندير ليه نو. مثلا تيقول لك واش احمد يوجد في ذاك القسم ما كاينش ما تقوليش احمد لا يوجد في ذاك القسم تقول لي احمد ها فين كاين داكور ما عمرك تستعمل لا وهنا نو. l'air expiré est riche en CO2 très bien. Pardon. La respiration consiste à absorber le dioxyde de carbone et rejeter le dioxygène. Les respirations هي العمليه اللي قال لك هنا ديال absorber ça veut dire entrer كندخل الجسم ديالي CO2 dioxyde de carbone et rejeter le dioxygène O2 c'est faux. هادي راه يعرفها حتى الدري صغير. La respiration consiste à absorber le dioxygène et rejeter le dioxyde de carbone. Donc نبدل غير البلايص ديال الديوكسيجين مع le dioxyde de carbone. Très bien. Le dioxygène يعني O2 passe de l'air au sang en traversant la paroi des alvéoles. Donc ملي تندير انا الشهيق l'inspiration كيدخل O2 في le nez, la trachée, les bronches, les bronchioles, les sacs alvéolaires à l'intérieur les alvéoles. اخر بلاصه توصل les alvéoles. Donc هاد O2 فين خصو يمشي هاد O2 خصو يمشي لي سيلول. شكون اللي غيوصلهم لي سيلول؟ غيوصلوا لهم الدم لو سون غيوصلوا لهم لو سون. دونك هذا لو O2 باش يمشي شكون اللي كيعطيه الدم؟ هما لي زالفيول. يعني O2 باس دو لير كيمشي من الهواء كيتسمى لير الفيولير من الهواء اللي كاين في لي زالفيول او سون وكيدوز في لا باروا الغشاء ديال لي زالفيول سي فغي وهذا الشيء تشوفوه مزيان في التاسعه. Très bien. Puis l'inspiration est un phénomène permettant l'entrée de l'oxygène. L'inspiration يعني le fait de entrer le O2 hein c'est un phénomène permettant l'entrée de O2 de l'oxygène c'est vrai. Très bien. عقل مزيان la respiration فيها جوج الحوايج l'inspiration et l'expiration. Très bien. Puis on passe à l'exercice 2. شوف بحال التمرين غيجيك في ليكزامان غيجيك في الفرض غير تبع مزيان وراه شوف راه كيتبدلوا غير الحيوانات. هذا استعملنا فيه لا سوري غيدير لك تما نبته ولا يعطيك الانسان ماشي في لو بوكو يعطيك شي غير شي واحد راس ديال الانسان ولا لو كريكي ولا لي سكارغو اكسيتيرا. المهم راه لو ميم برانسيب باش خدامين. دونك عندنا pour mettre en évidence les échanges gazeux chez les êtres vivants la figure ci-dessous أسفله représente les résultats des deux montages جوج ديال التجارب A et B. شوف معايا اش كديروا نتوما الاول كتشوفوا هاد الصوره وكتخافوا الوغ كي سامبل. علاش سامبل؟ لحقاش ما كتقراوش نتوما بعدا المعلومات خصني نقرا مزيان المعلومات. عندنا لو مونتاج A l'animal اللي حطيناه هو لا سوري et placé dans une cinte هادي الاناء une cinte hermétiquement fermé مسدوده مزيان contenant une sonde. هاد الخيط هذا une sonde ها هو الخيط une sonde associé à un appareil de mesure d'oxygène. هاد لا sonde مربوطه بهاد لاباري اللي كنعبروا بها l'oxygène. داكور très bien. دونك شنو درنا حنا في التجربه؟ خدينا هاد لونسانت غنسميوه لو بوكو 1 ولا لو ريسيبيون. داكور ها هي لو بوكو 1. شحال هنا النسبه ديال الاكسجين؟ 21%. وهنا في هاد لو بوكو 2 اللي فيها لا سوري النسبه ديال الاكسجين اللي كاينه 15%. بيان هذه التجربه الاولى. بوي اون باس عندنا لو مونتاج بي. خدينا ان انيمال اي بلاسي دون زون سانت هيرميتيكمون تاهي فيرمي كونتونون لو دو شو. غير كنسمع لو دو شو كنعرف ثنائي اكسيد الكربون. اون في ان مونتاج تيموان سون انيمال. هاد التجربه 1 هادي مع هادي كيتسمى لو مونتاج تيموان تجربه شاهده. شكون هو لو برانسيب ديالها؟ هي ما صالحاش ولكن الهدف منها هي كومباري لي ريزولطا باش نشوف لي نقارن هادي مع هادي لي ريزولطا. الا قال لك شكون هي التعريف ديال التجربه شاهده غتقول لي سي اون اكسبيريونس كي نوز ايدي ا كومباري لي ريزولطا. بيان. au début de l'expérience l'eau d'eau chaud est limpide. l'eau d'eau chaud في الاول التجربه كيكون limpide صافي clair dans les deux enceintes. Après 20 minutes, l'eau d'eau chaude se trouble في l'expérience 2. من بعد 20 minutes هاد l'eau d'eau chaude اللي كاين هنا رجع troublé. Tout simplement les réponses, les questions اللي غادي يعطيني دابا انا فاهم كلشي
غنجاوب عليه بطريقه اللي هي سهله لحقاش فاهم ليكسبيريونس وعطيتها الوقت ديالي وكنقرا بشويه اكسيتيرا. لا بروميير كيستيون: donnez le nom de l'appareil qui permet de mesurer la teneur en dioxygène dans l'expérience. قال لك سميت لاباراي اللي كتساعدنا في لي ميزور ديكسبيريونس. اشنو قلت لكم؟ راه شفناها في التمرين الاول، سميتها لوكسيمتر. داكشي علاش كنقول لكم ملي كتعطاك فرض قرا بعد الاسئله كاملين ديال الفرض في 5 دقائق يقدر تلقى شي جواب ديال شي سؤال وانتم ما كديروش هادشي. داكور، دونك سميت لاباراي لوكسيمتر. La question 2A. De le montage A, تجربة A, comparer la quantité de dioxygène dans les deux bocaux 1 et 2. اش قال لي في السؤال؟ قارن هي plus petit, plus grand, inférieur, supérieur, etc. Donc إلا خدينا هنا هاد لو بوكو 1 غنمشي شوف بعد اللي قال لي كومباري. كنقول مع راسي اش بغيت نكومباري؟ بغيت نكومباري لا كونتيتي دوكسيجين. يعني باش غنبدا الجمله لا كونتيتي دوكسيجين فين بغيت نكومباريها؟ في لو بوكو 1 في لو بوكو 2. تبع معايا مزيان، تبع نشرح لك العربيه باش تفهم. ملي تنقول لك قارن طول محمد مع طول احمد، ما كتقوليش محمد اكبر من احمد، لا، كتقول لي اش بغيت نقارن؟ طول انا اللي قلت لك، كتقول لي طول محمد اكبر من طول احمد. كتقول لي هنا لا كونتيتي دوكسيجين في لو بوكو 1 كبر ولا صغر من لا كونتيتي دوكسيجين في لو بوكو 2. يعني هاد لا كونتيتي دوكسيجين كتردها بحال عمر ولا طول ولا كتله اكسيتيرا. مفهوم ولا مفهومش؟ ماشي تقول لي لو بوكو 1 اي بلو غون كو لو بوكو 2. نو، فو. انا اش قالت لك؟ قار ليا في لو بوكو، قار ليا لا كونتيتي دوكسيجين. لا كونتيتي دوكسيجين سي 21 في لو بوكو 1 et la quantité d'oxygène في لو بوكو 2 سي 15. غنقول لا كونتيتي دي هنا كبر من لا كونتيتي هنا. Tout simplement, on constate que la quantité de dioxygène, يعني de O2 dans le bocaux 1, 21%, est supérieure ou la plus grande à la quantité de O2 dans le bocaux 2. Tout simplement. Expliquez la différence observée. شكون هي la différence observée؟ يعني كيهضر لي على الأكسجين. اش كنلاحظ انا الأكسجين هنا 21% وشحال هنا 15%. دونك شكون هي la différence؟ هادي اللي ما فيهاش لانيمال 21%، وهذه اللي فيها لانيمال نقصات النسبه ديال الاكسجين، نقصات. شكون اللي خدا ديك النسبه؟ في الاول كتكون 21% رجعات 15%. شكون خداها؟ هذا اللي كاين هنا، لا سوري. دونك اون بو اكسبليكي لا ديمينياسيون دو لا كونتيتي دو O2، نقصات O2 في لو بوكو 2 ا كوز علاش؟ ا كوز دو لا كو لا سوري absorbe une quantité de O2. لا سوري خدات واحد النسبه اللي هي 6% دون لو بوكو 2. دونك علاش نقصات النسبه ديال O2 في لو بوكو 2؟ هذه اكسبليكي. غنقول لها اودي راه يمكن نشرح انا هاد لا ديمينياسيون، هاد الانخفاض ديال لا كونتيتي دو O2 في لو بوكو 2 لحقاش لا سوري الا ابسوربي اون كونتيتي اللي هي 6%. منين جبت انا 6%؟ من 21% ناقص 15%. très bien. On passe à la question 3. نمشيو لو مونتاج بي. Déterminer l'aspect de l'eau de chaud dans les deux bocaux. عطيني l'aspect كي داير اللون ديال l'eau de chaud في لو بوكو. ها هو الجواب عندي هنا، ها هي. Au début d'expérience l'eau de chaud est limpide. ها هو، يعني في الاول تجربه limpide. Après 20 minutes l'eau de chaud trouble. صافي، ها الجمال ها الاجوبه خديتهم غير من القراءه ديالي. غنقول ليه في لو بوكو 1 كي داير اللون ديال هذا limpide ولا كلير، وفي لو بوكو 2 la coloration elle est troublée. Tout simplement. Donc نقول ليه هنا tout simplement نقول ليه اودي راه on constate que l'eau de chaud dans le bocaux 1 elle est claire limpide et dans le bocaux 2 l'eau de chaud est devenue troublée. l'eau de chaud est devenue troublée. منين جبت انا هادشي؟ غير من القراءه ديال ليكسبيريونس. وانتم الديفو ديالكم ما كتقراوش ليكسبيريونس. راه بغيتي تتعلم لي سفيتي، شوف ابوني على شين سفيتي بي، كاين عندك واحد البوطونه حمراء ابوني لايك ما تخلوش علينا بلي لايك، لحقاش كنشرح لك وكتفهم وكنخدموا بلي زيكزيرسيس. داكور، راه لي زيكزيرسيس هما المهم، راه ماشي الريزومي. راه نعطيك الريزومي راه كنتفلى عليك باش تعرف هادشي مزيان. راه الريزومي اللي انت اللي خصك ديرو ماشي انا. ملي تتفرج في لي فيديو كاملين سواء انا عندي سواء انا عند اي قناه واحده اخرى، راه تاخذ لي زانفورماسيون وتجمعهم وتعطيك
وتعطي انت الريزومي ديالك وتعقل عليه تو سامبلومون. ماشي انا نقول لك الريزومي ديال لا ريسبيراسيون ما تفهم فيه والو. داكور تري بيان. بو اون اكسبليك لو شونجمون كونستاتي. علاش تبدل، علاش لو دو شو كان كلير ورجع تروبلي. دو شنو قلت لكم انا؟ غير كتسمع لو دو شو سي او 2 لو دو شو il devient troublé لحقاش لانيمال داك لا سوري اللي كاينه في لو بوكو دو فرزات فيه سي او 2. ملي كيتخلط سي او 2 مع لو دو شو كيولي تروبلي. دونك غنقول لي هنا لو دو شو est devenu troublé. علاش؟ à cause de rejet de CO2 à l'intérieur de beaucoup d'eau par la souris. La souris, il a libéré CO2, فرزات CO2 في داك l'enceinte, داك le bocaux, ورجع داك l'eau de chaud اللي كان clair, رجع لها troublé, tout simplement. Expliquer le changement observé par le montage A et B. Donc, أعطيني خلاصة زعما. Expliquer le changement. علاش O2 في le montage A نقص, وعلاش لو دو شو devient troublé. لحقاش لا سوري اش كدير؟ لا سوري فرزات خدات واحد النسبه ديال او 2 داكشي علاش نقص، وفرزات سي او 2 داكشي علاش رجع لو دو شو كلير. دونك اش كدير هنا لو سوري؟ اش كدير تري بيان il respire. دونك غنقول ليه لا سوري respire. غنقول ليه on peut expliquer le changement observé dans le montage A et B par grâce à la souris qui respire. La souris respire en absorbant O2 et en rejetant le CO2 dans les bouts. Tout simplement. Donc هاد التمرين كيتعطاك في الفرد غير كيتبدل لك الحيوان وانت فاهم كلشي انطلاقا كتلقى الاجوبه غير في ليكسبيريونس. نركز مزيان. نوبلي با دابوني على شين اس في تي بيك. نوبلي با تحطوا لنا ان لايك. نوبلي با بغيت هاد الفيديو يوصل بغيت يوصل 200 لايك. داكور هذه عادات سهله انا عارفك ما تبخلش عليها. دونك حطوا لنا ان لايك وبارطاجي لا فيديو. Je vous remercie pour votre attention.